السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ شلونكم شباب؟ اليوم جايب لكم حلقة جديدة، وهاي الحلقة من سلسلة تحديات Clash of Clans. ف شباب، ف نسيت والله شو اقول. فشباب، غلسوا، بهلس غلس بهلس. فشباب، هو قالوا الناس: عبد الله، ليش بس تسوي حلقات؟ فشباب، 4 ايام دا اشتغل على الغلاف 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 الغلاف. نسيت والله، كلش نسيت. فخلنا نطور ال Hawk نحكي. فشباب، دا اشتغل على الغلاف لان شوية قمنا نتطور. هاي كانت كلمتي. فشباب، قمنا نتطور وصارت شوي مشاكل من القناة واني اسمها، صارت شوية مشاكل بين القناة واني اسمها ماكس، يا ماكس، اسمها ماجد Games. هذا ماجد Games، مشتركين يروحون يغلطون عليه شوي، صارت هيش تفاصيل. فشباب، اني صار لي هواي مسوي اي فيديو عن تحكي، لان شوية صارت تغييرات. فشباب، ما اطول عليكم وما احكي بالسيرة. فشباب، شوية صارت تغييرات. فاليوم مشتركيني اسوي لكم اشتراك، راح اسوي كل شي دفاعي، كل شي انزله هنا دفاع. هم المشتركيني، تعادل افوز، تعادل افوز، واذا حصلت برج بالخير هم فايز. فشباب، هو ما قال لي شنو هو الدفاع بالضبط. شكرا لك حبيبي. والعقاب، اوقف، نحط هاي. والعقاب اربع بطاقات ما استعملهن بثلاث حلقات. انا اختارت ثلاث حلقات لان اربع بطاقات راح استعملها اذا خسرت. حلو، نحط هاي هاي. اوقفوا شباب، اوقفوا اهل الكباب. لحظة، وهم تعتبر من الدفاعات. الحمد لله ما حدد لي اي شي دفاعي. كيف والله اليوم اللي افوز واللي يخسرني اصمت اهل اهله. هاي ابقيها لان من اشياء الدفاعات. okay، ناخذ هاي. okay، احلى شي ما محدد لي شنو هو الدفاع. okay، ناخذ هذا. بعد ما شوية تطورنا شباب، هيك احسن. اوقفوا، بس بقالنا ال Hawk. ال Hawk وين نحط ال Hawk؟ ال Hawk، ال Hawk، ال Hawk، ال Hawk، وين احط ال Hawk؟ وين احطه؟ اوقفوا شباب، خلينا ندور على شي. يلا ناخذ هذا. يلا، راح تكون هجومنا وان شاء الله. والله ما احس هذا يفيد. يلا نغلس. فالشباب، راح يكون هذا هجومنا. اذا خسرنا مبروك علينا، اذا فزنا مبروك علينا. ونروح للتحدي. اصمت اهل اهله اذا خسرني. oh shit، هاي خسرت، خسرت. الله يستر. والله بالحقيقة يعني ثلاث حلقات اربع ورقات ما استعملها، لا حرام، مو صح شباب؟ حرام. عنده تجميد. هلا هلا، عنده تجميد. oh shit، اكيد ايش اسحاب اميري. حط التسلا يا حبيبي، حط التسلا يا حبيبي. ميتين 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 ميتين. انا اقول لكم ميتين. قصة مو عناد، قصة. هاي وين حطيته؟ خسرت. لا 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 يا معود. كل شي دفاع يحط لي، كل شي دفاع، وانا طخ. لا والله طاخة طاخة. هاي ارقص. خلوني احتفل لين طاخ البرج، خلوني احتفل لين طاخ البرج. كهربائي حلو. والله اللي يضيع الاكسير طباء مرض. الامير نقطة ضعفه هم الهيكل، لان هو امير ضربته حوالي 3 ثواني، 4 ثواني، فيعني يستغلوه، يعني ذاك يضرب سريع وذاك يضرب ما شاء الله. نحط هذا، واحد ياخذ برج. okay، ها خسرنا، خسرنا حبيبي، خسرنا. لا، خسرنا. حظي، حظي فقر. تسلتين. ما احكي والله، حتى ساكت. لا لا، ايه، حلو، الموضوع دا يصير شوية مرتب، مو كلش مرتب. انا اكرهها، دحس. هاي مبروك، دحس، راح يجي فوز، دحس، راح يجي فوز، مو فوزي، فوزه. لا، وقت متأخر، نزلت بوقت متأخر. أربع بطاقات، أربع بطاقات ما راح استعملها. هي أمير التنين، الهوك، البربري. وشباب، هاي ثلاث الحلقات راح تشوفوها، وان شاء الله انتظركم بغير فيديو، ان شاء الله انتظركم بغير فيديو. شباب، شوي احس هدانا، فشباب اربع بطاقات راحت على الفاضي بثلاث فيديوهات، وحبيبي حبيبي ماني كرافت صارت عليه شوية ضغوط، ما ادري ليش صارت عليه ضغوط. فشباب هي اما شباب بالتحديث الجديد، التحديث ترى نزل جديد قبل ما ادري ايش قد، هذا قريبا وهذا بعد 8 ايام وينفتح، ويا ترى نشوف هذا بيش ينفتح. بس انا اقول البيت هذا 7، والله انا والله 8، هذا قريبا البيت 7 مبين، هذا ال8 حلو، اما هذا بعد، اما ال9 ترى بعد الشباب، يعني لا تقول على ال9 بعده ما نازل. حلو، هذا الشرح الفتحة. فشباب، اذا عجبك المقطع لا تنسى ال like والاشتراك، اذا ما عجبك دس كم like عادي، لا كذا دس كم like، والله تجرحوني من قلبي. هذا ذاك يعني okay اهل اهله. فشباب، لا تنسون ال like والاشتراك بقناتي، واذا ما دزيت الاشتراك دزه من هسه تستمتع وي خرب حظك. يعني وقت ما دا احكي اسكت، like، اشتراك، مع السلامة و bye bye، وانتظرونا بالحلقة الجاية. وهاي الحلقة السادسة، ولا احد يقول لي عبد الله يا حلقة بوقت باسم الحلقة ترى. bye bye شباب.